هاي صورة خالتي فارشا. ايه أنا متأكدة إنها صورة خالتي ما غيرها، بس ستي كانت عم تقول إنها ماتت. إذا هي ميتة معناتها مين هي؟ معقول تكون هي فارشا؟ إذا فارشا عايشة معناتها سوهام كمان عايش. رباط الحب الجزء الرابع من الأحد إلى الخميس 11:00 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.